أبو إبراهيم يسأل يقول: ما حكم أشخاص يرتبون مؤثرات صوتية على فتاوى بعض العلماء مثلا ليس لها علاقة بالموضوع؟ يا أبا إبراهيم بارك الله فيك، لا شك بأن نقل دروس العلماء وفتاوى العلماء وفوائد العلماء من نشر العلم، ويجب على الناقل لهذه الفتاوى والدروس والفوائد أن يكون أمينا، ولا يجوز له أن يتلاعب بهذه الفتاوى، سواء بتغيير صوت الملقي مثلا، أو بقطع مثلا الفائدة من المقطع مثلا أو من الدرس مثلا، أو يأتي ويبتر مقطع يوظفه توظيف لهوى في نفسه مثلا، يأتي مثلا إلى كلمة ما يمكن أن يتحصل، ما يمكن أن يوصل مقصود العالم إلا بما بعدها فيقطعها. لا، هذا والعياذ بالله غش وكذب وخداع. كذلك توظيف مثلا محاضرات ودروس ومقاطع العلماء وفتاوى العلماء من خلال كما ذكرت مؤثرات صوتية أو مثلا أناشيد أو شيء لغرض معين يختلف عن المراد، هذا ظلم وكذب ولا يجوز. ومن يفعل ذلك يجب عليه أن يحدث توبة إلى الله عز وجل، لأن هذا والعياذ بالله من تبديل الكلام ومن تحريفه، وأيضا من توظيفه توظيف سيء. مثلا العالم يقول شيء ثم يأتي فيوظفه من خلال أنشودة أو من خلال أبيات من الشعر تتصادم مع ما يذكر العالم، هذا حرام ولا يجوز. فعلى الإنسان يتقي الله، ولا يجوز للإنسان أن تدفعه العاطفة إلى مثل هذه الأمور، لأننا نحسن الظن بالناس، فربما دفعت بعض الناس العاطفة فيوظف كلام يقطعه لمعنى في نفسه مثلا أو لموقف مثلا في حياته، هذا لا يجوز وظلم وحرام وتحريف للكلم ولعب بالألفاظ. فعلى الناس أن يتقوا الله، ومن أراد أن يفيد الآخرين ينقل كلام العلماء كما هو، ينقل الفتوى كاملة، ينقل الدرس كامل، ينقل المقطع الذي فيه الفائدة أو المعلومة مكتملة كامل، وينشره للناس إذا كان والله يعتقد بأن فيه فائدة. أما أن يتلاعبون بألفاظ، يتلاعب شخص بألفاظ الملقي مثلا، أو يبتسر ويقتطع جزء من الكلام يوظفه توظيف سيء أو لمقاصد وأغراض سيئة، هذا سيحاسبه الله، لأن هذا ظلم عظيم ويخشى على هذا الإنسان. ولذلك خاصة مع هذه الثورة المعلوماتية، مع هذه التنوع الآن في قضايا الصوتيات والمرئيات، أصبح هناك مجال، وللأسف ممكن أنه يركب على الشخص الملقي كلاما بصوته، لكن ليس هو القائل، مثل ما شاهدنا الآن تحذيرات وهي تدخل ضمن الجرائم الإلكترونية. أسأل الله تعالى أن يوفق الجميع لكل خير.